لو مش عارف تطور نفسك حتى بنسبة بسيطة، فغالبا عمرك ما هتعرف توصل لأفضل نسخة منك. انا بدات اشتغل على نفسي من فتره، وكل يوم كنت بحاول اكون افضل 1% بس. تخيل بقى انك لو طورت نفسك 1% بس في اليوم، هتكون بعد سنه تقريبا 37 مره افضل من نسختك اللي واقف عندها دلوقتي. الموضوع بدا معايا ببساطه جدا، كنت بحاول ازود وقت تركيزي شويه، اشتغل على مهمه واحده واقلل التشتت. كل يوم كنت بعمل حاجه صغيره بس مهم. كنت عارف اني مش لازم اكون مثالي، انا محتاج بس اكون 1% احسن من امبارح. وده علميا اسمه كومباوند افكت، يعني التطوير البسيط اللي بتعمله كل يوم بيعمل فرق ضخم مع الوقت. بمعادله بسيطه، 1% في 365 يوم بيساوي تقريبا 37 ضعف. يعني تقدر تكون تقريبا 37 ضعف افضل من دلوقتي لو طورت نفسك كل يوم حاجه بسيطه، بس لازم تكون باستمرار. تعال ابسط لك الموضوع اكتر في 3 خطوات. اول خطوه، حدد المجال اللي نفسك تتطور فيه، مهما كان لغه، رياضه، علاقات او شغل. اختار حاجه واحده وابدا بيها، ما تشتتش نفسك. تاني خطوه، اختار تحسين صغير يومي، مش لازم يكون تغيير كبير، ممكن تزود دقايق، تركز اكتر او تنظم حاجه، المهم تتحسن في حاجه واحده صغيره يوميا. تالت خطوه، استمر لمده 30 يوم مهما حصل. بعد اول شهر انت نفسك هتبدا تحس بفرق، والفرق ده هيشجعك تكمل باقي السنه، وهيخليك تقتنع انك قادر تتغير فعلا. تعال نلخص الفيديو بسرعه. 1. ابدا ب1% بس كل يوم. 2. الخطوات الصغيره. 3. اياك تستهين بتاثير يوم واحد، لانه ممكن يكون بدايه تغيير سنه كامله. حابب تعرف خطوات اكتر عن تطوير الذات بطريقه بسيطه؟ اعمل سبسكرايب وتابع كل جديد. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.